Salam البنات. Alors, اليوم on va faire un programme surtout pour la femme qui travaille. Sincèrement, j'en ai بزاف les questions. سلمى كيفاش راكي ديري les enfants الخدمة الدار كيما كامل les femmes les mamans surtout يحيروا كيفاش يديروا لو بروغرام تاعهم. فوالا شفتوا البلوك نوت تاعي اون فوتو درت اليوم كتبت باش كي نيكسبليكي لكم بيان باسكو انا والفت سي ان بروغرام اللي درتو ان بو صافي لونطون والفتو مي بون حبيت اليوم نقسمو معاكم سا ريست كو مون بروغرام سانسيرمون. premièrement لي بروغرام انا بور موا انواع كيما كتبتهم لهنايا. كاين برنامج الاسبوعي نهضر هكا بيان كيما كتبتها بالعربيه تاع الماكله والاعمال المنزليه والوقت مع الدراري والقرايه. كاين برنامج اسبوعي للخدمه باسكو ميم لي بروغرام في الخدمه عندنا بروغرام توجور نقول مازال لي في البيرو هكذا لازم ندير هكذا كل وحده وخدمتها الطبيبه الاستاذه الادمينستراسيون كيما حنا اكسيتيرا. كاين البروغرام تاع شهر بارفا تقول بلي لازم نروح للدونتيست لازم نروح ندير لي فري لي بابيي لازم ندير سوسي لازم ندير سولا كيفاش نحطهم ونبلاصيهم في لاسمان ولا في لو موا. وعندنا اوسي البروغرام اللي ما يتبدلش اون جينيرال جوست مع الكوفيد دوكا ولينا اشاك فوا من داك رانا كونفيني من داك رانا كونجي من داك دا لو بروغرام تاع زياره الوالدين اوسي ولا زياره دار لا بيل فامي اوسي كيفاش نقسمهم ايتو. مي انا اللي يهمني اليوم بيان سور ابار سا كاين برنامج كبيره كيما اهداف قصيره المدى انا نسميها واهداف طويله المدى. مي انا اللي يهمني اليوم سي البروغرام تاعنا. نبدا بعضهم لهنا راكم تشوفوا راهي وريت لكم ان بروغرام تاع المسيد. نبدا بالبروغرام تاع المسيد قبل ما نبدا بالبروغرام تاع الميناج ايتو. بروغرام تاع المسيد تاع الدراري قسمتوه هكذا سور دو سمان كي كانوا يديروا نهار بنهار باسكو دوكا عاودوا ولاو لي ماتيني. انا لازم نعاود ندير برنامج تاعي جديد. مي لهنا كنت ندير لهم كيما يقراوش نخلي لهم دي سوجي ولا وكي نجي نصحح وممتون نقراو الدرس تاع نشوفوا الاخطاء من الاخطاء نديروا هذاك الدرس. كي يكونوا يقراو ما نكثر لهمش تكون قراءه كتابه املاء عفسه خفيفه يعني كي يدخلوا معايا العشيه بلوتو نوجد لهم بو غدوه من داك كي ما يقراوش. ماتنو كي ولاو دي زابريميدين واللي كي نجي هما يكونوا ريحوا نبدا معاهم كل يوم حاجه وفوالا يندي لهم نهار بنهار نهار مازن ونهار جمال يندي لهم كيف ساعه مازال ما ديسيديتش. مي البروغرام تاع المسيد اللي امبورطون افير باش تشوفوا هذا حبيت نوريكم تاني pour les عندهم صحاب السيام صحاب الليسي tout ça demandez leur de faire un programme. هذا البروغرام دارتو ياسمين بريسك يشبه البروغرام تاع خاوتها يعني elle s'est inspirée من البروغرام تاعي اللي درتو مع الدراري باش هي تنظم وقتها وكيفاش تعمر الفراغات avec un contrôle bien sûr اللي يكون عندكم واحد سورتو في صحاب السيام صحاب الليسي يكونوا بداو يكبروا مي صحاب السيام فوالا pour voir est-ce que le programme a été bien fait en même temps باش كتبعوا على بالكم واش عندها يتعلق اوسي في الفريجيدار. هادو عندي حاجه صغيره هكا ايدي بارابور او بروغرام. كاين الجمعه اوسي الجمعه باغ هنا باش راكم تشوفوا ياسمين كاتبه صلاه وقراءه القران يعني نعطولها حبيت الجمعه توجور مع الدراري نعطولها اهميه كبيره وهاد العفسه نبداوها من الصغر. ولا دانا فاشت ايدي في انترنت اللي حبيت نقسمها معاكم. انا درتها لقيتها في ايدي في انترنت وحبيت نقسمها معاكم. راك تشوفوا هاد لو كور كبير هاد لو كور درت واحد المازن واحد الجمل ونستعملوه غير يوم الجمعه كون ما يقدرش يقراو الكهف بيان سور. حكمت سنه اولى وسنه ثانيه واش كاين كم صور قصيره يحفظوها بوغ سنتين بدو سنه ثانيه وسنه ثالثه وعمرت كامل هنا عناوين الصور كامل وعمرت لو كور اشاك فوا يحفظوا صوره بالجمعه يديروا لا ماتيني انا مامطوني نخدم نطيب بيتو سا مامطوني نحفظ معاهم او تو فوا اشاك فوا يحفظوا صوره يلونوها عندنا العام طويل حتى يكملوا ابوبخي درت واحد 17 صوره كي يكملوها نديروا هديه من اختيارهم. هذا تحفيز للحفظ او ميم طون تاع المسيد او ميم طون باش نمدوا الجمعه قيمه. فوالا نعاود نولي برنامج الاسبوع تاعي لو بلوز امبورطون سي السبت انا بور موا سي لو بلوز امبورطون. علاش
باسكو هو اللي نوجد فيه تاع لا سمان. تنظيف عميق كيما راكم تشوفوا، مع اختيار غرفه راني كتبتها. علاش؟ باسكو جو بريفير شاك سامدي ندير اون شامبر تاع دراري، ولا لا شامبر تاعي، ولا لو صالون، ولا عندي لو صالون تحت نديرو افون بلوس تسياق باين اي تو سا. تنظيف وتعقيم المشتريات باسكو لي زاشا تاع الاسبوع بلا سمان. وهذوك المشتريات اللي نكونوا نظفنا الثلاجه بالجمعه دوك نفهمكم. تحضير الملابس، انا نوجد الحوايج تاع دراري، نوجد لهم دو توني شاكا لو سامدي، باش ما نقعدش نخمم لا سمان واش يلبسوا واش ندير لهم وكذا. جو بريفير نشوف لا ميتيو سامدي ونوجد لا سمان الحوايجهم ويكونوا دوشوا بالجمعه، مام حوايجي وحوايج لو مسيو. تحضير اطباق الاسبوع، ماشي اطباق الاسبوع، سي لو منو. اوسي نوجد العشاء تاع الحد، باسكو الحد ندخل عيانه، نحب ما نكون طيبتو امواتي. اذا كاين حاجه طيب جديده نكون طيبتها امواتي. الجمعه علاش قاعده نقول لكم نكملوا بالسبت. الجمعه نكون درت الغبره، نكون درت لا كويزين اوتور، نكون وجدت الفريجيدير القضيه نتاع السبت. مي هذا كامل نديرو الصباح. سي امبورطون دو ليسي لابريميدي راحه. الجمعه انا بور موا سي ان بلا تراديسيونيل، والكوزينه صباح سيتو، يعني واش يدور اوتور الفريجيدير الفوغ نانا باش نوجدوه للسبت. فوالا، ما حبيتش الفيديو تاعي تكون غير كتيبه. وريت لكم ابوبري لا جورني تاعي تاع اليوم كوم اكزامبل. اليوم رانا الاربعاء نطيب، باسكو حبيت نقول لكم بلي انا نطيب نهار بنهار، نهار نطيب ونهار ندير وصله. يعني بالسبت نطيب تاع الحد سوا نكمل سوا ندير وصله، ومن بعد بالتنين نطيب تنين وثلاثه، نطيب سوا نطيب دو بلا، سوا نطيب باغ اكزومبل اون سوب افيك دي كيش ولا دي بيتزا من هكا. غدوه من داك نزيد فريت. فوالا، اليوم الاربعاء جي في اون سوب دو بواسون. كان عندي هذاك بواسون شيتو فيلي ميرلون كروفيت كونجلي، وكان عندي ان بواسون صيدو عمي لامين الا خليت حبسه فخي. هنا نديرها كامل لي ليغوم باش راكم تشوفوا. نديرها البطاطا، نديرها طوماطيش، نديرها القرعه، نديرها زروديه، نديرها اللفت، الثوم بيان، وبصله ومعدنوس والكرافس ولي زيبيس. هادي بعد نقولوا لا سوب. هادي كي يكونوا خارجين وما عندكمش فطور تاع البيبي، سي بتيت بارونتيز، انا نحب نرحي لها بنانه باسكو بنانه ثقيله افيك ان بسكوي، ونزيد لها الحليب ولا فارين تو سا باش يعطيني ان روبا ثقيل. نحطو في لو بيبرون تاعها ونديه معايا كي يكون الفطور موجودش، باسكو كنت خارجه كان عندي شغل الوغ وجدت لها ان بيبرون هكذا ان روبا كي رومبلاس، يعني اللي هكا باش ما تحريش. فوالا، اني نوجد في لالا الياد افون دو سورتير. سي بور سا نوض صباح وجدت العشاء والفطور تاع غدوه من داك، يعني بور 2 جور. فوالا، مي سينو كيما راكم تشوفوا انا نوجد في لالا اليا. اون فا سورتير بور ان بتي شغل دو ريان دو تو. ونعاود نولي هكذا باش نوريكم هكا من داك تاع تنظيم الصباح كي يكون عندنا شغل. الفو ميو نوضو ان بو بلوتو ونوجدو داك العشاء باش او موان نص. انا وجدت هذيك لا سوب نصفتها باش العشيه كي نجي كملتها خليتها طيب وميكسيت اكسيتيرا وكملت العشاء تاع 2 جور. ومن بعد تشوفوا بلي كي وليت باش كملت. فوالا، انا صحتي انا ولا اليونا رحنا لشغلنا. نعاود نولو قلت لكم بلي انا نطيب نهار بنهار في لا سمان. باغ اكزومبل عندي نعطيكم كل نهار باغ اكزومبل واش ندير. وراهو نحوسكم عليه باسكو كتبتو باش ما يتبحرليش. كو سامدي واش ندير، ديمانش واش ندير، باش نكون الاز تفهموه تري بيان. باغ اكزومبل كي قلت لكم الحد جو بريفير نكون عيانه نقري برك دراري. التنين نطيب بور 2 جور ونقري دراري وندير لافاج. هنا كي وليت هضرنا على لافاج بان. هنا كي وليت كان عندي داك لافاج تاع لافاي، دخلت ديراكتومون كملت طويتو. وانا جو بريفير نعلق لي شوميز كي نكون غسلتهم ما نخليهمش في السله باش يقعدوا هكذاك اموتي محدين براتيكمون ما يتكرفسوليش في السله. ومن بعد نخبيهم الاخرين نخليهم الغدوه من داك. باسكو علاش انا باغ اكزومبل كيما قلنا 2 ندير غساله نيميرو 1، 3 ندير لا سال دو بان نقيها وندير لافاج نيميرو 2 نطوي لافاج نيميرو 1، والاربعه نطيب بور 2 جور.
الخميس باش نرجع كيما راكم تشوفوا لهنا السله خليتها دوما جودي نرجع. علاش؟ باسكو ندير اون تورني على لي زارموار. جو بريفير ندير اون تورني نفيريفي من هكذا بيان صافي نكون اليز. هنا لي زونفون علموا لهم لا ريسبونسابيلتي. انا لا فيسال كيكون نقي خليت هاد لاطاش باسكو نقيين سهلين، خليت هاد لاطاش الجمال ومازن وهما يفرغوه ويرجعوا الدوزان. لازم تبينوا للدراري باللي هذه دار العائله وكامل عندنا دور فيها، وكامل لازم نديروا اون بارتي على حسب لاج وعلى حسب مقدورنا. هنا كي خليتهم لي في 3 وخرجت مع ايليا فطروا غسلوا المعانات تاعهم. كوم درت سوب دو بواسون، درت لو بان هكا يتقريه. قلت لكم كي وليت فوالا بس كنت نصفت العشاء تاع دو جور هكذا كي جيت كملت. جو بريفيري فوالا حطيت البان تقريه ودرت اون سالاد دو ري اكوتي مع هذيك لا سوب لا روي. اي فوالا دوما نزيد بالك دي فريت ولا اون بيتزا اكوتي سي تو. كما قلت لكم نزيد دوزيام جور وصله تكون عندي لا سوب بيان اون غروند كونتيتي. سورتو شتا سهله سي دي سوب وصلات بيتزا كيش غراتان بات vous avez pas mal. هاي اللي طابت لا سوب تاعي وان شاء الله كنت ما هضرتش بزاف. مي الهدف من التنظيم هو لازم ننظموا بلا ما نعياو ونموتوا. ان اوبجيكتيف بار جور، خدمه واحده بار جور. نخلو مساء الجمعه كما يقولوا للراحه وعطله نهايه الاسبوع تتقسم. نفرغوا في لاسمان باش الويكاند يكفينا نديروا حاجه سهله. السبت ماشي كلش ليح على بها نديروا الحوايج في لاسمان، نديروا لا سال دو بان في لاسمان، نطيبوا etc. Voilà, merci et à la prochaine. N'oubliez pas حاجة juste تنظيم هو كلش، هو يخلي لكم لا في سهلة مالغري على بالنا كامل لي ماما راهم يعياو. هذا ما كان. encore merci. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. حطونا دي كومونتير وقولونا votre avis كيفاش ديروا وانتم مع وقتكم. Merci encore une fois et à la prochaine, Inch'Allah.